مرحبا يا شباب، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اتمنى يكون استفاديتم من الفيديوهات السابقة، تكلمنا فيهم عن مقام الكرد ومقام النهاوند. اليوم رح نتكلم عن مقام العجم، مقامات السهلة لا يحتاج إلى تشريق، مقام معروف جدا. قاعدة المقام هو 2 2 1 2 2 2 1. نرجع عيد: 2 2 1 2 2 2 1. نبدأ مفتاح الدو، هو كله على الأبيض. من درجة الري من درجة المي من درجة الفا صول من درجة اللا وأخيرا من درجة السي. أتمنى الكل يستفيد. طبعا لازم تكرر مرة ومرتين وثلاثة و10 لحتى تحفظهم، وأهم شيء قاعدة المقام هو تحفظهم، هذا أهم شيء. وبعدين راح تعد على المفاتيح. طبعا اللي ما شاف أو ممكن نرجع نذكر إنه كيف بنعد المفاتيح. كان لازم من البداية، بداية الدرس أشرحه هذا. يعني لما تبدأ من الدو راح تبدأ من المفتاح اللي بعده بالعد. يعني مثلا هيك بدنا نقول دو هو كل الأبيض، بس لكن حسب المفاتيح بيكون 2 1 2 هيك، كمان 2 1 2، بعدين 1، بعدين 2، بعدين 2، بعدين 2، بعدين 1. بهذا الشكل يعني بنعد المفاتيح، وهيك بتجرب كذا مرة وبتحاول انك تستفيد. شكرا على المتابعة، وإن شاء الله نشوفكم بدرس جاي.